سامسونج أعلنت وطرحت موبايل جديد في الفئة السعرية المتوسطة من سلسلة ال A، وهو السامسونج جالاكسي A35 5G. موبايل بمواصفات رائعة جدا هنعرفها إن شاء الله من خلال الفيديو، وكمان هنعرف المميزات والعيوب، وفي النهاية هتكلم عن السعر. بس الأول صلوا على النبي ويلا بينا ندخل في التفاصيل. اهلا بيكم من جديد في عالم الموبايلات. اتكلمت في فيديوهات قبل كده عن الجالاكسي A15 5G والجالاكسي A25 5G، لو حابين تاخدوا فكرة اللينكات في خانة الوصف. المهم علشان ما اطولش عليكم هبدأ معاكم بالمواصفات العادية للجالاكسي A35 5G، والبداية مع التصميم. الموبايل يا اصدقائي مصنوع من خامات زجاجية سواء الظهر او الواجهة الامامية، اما الاطار الجانبي مصنوع من البلاستيك. تصميم الموبايل جيد وهو نفس تصميم الجالاكسي A34 5G الاصدار اللي قبل كده، والموبايل مقاوم للماء والغبار بشهادة IP67، بيفضل تحت المية لمدة 30 دقيقة على عمق متر. اما ابعاد الموبايل الطول 161.7 مللي والعرض 78 مللي، اما سمك الموبايل 8.2 مللي والوزن 209 جرام. الموبايل وزنه هيكون تقيل شوية بسبب انه مصنوع من خامات زجاجية، وهيكون تخين في الايد، وهتاخد وقت علشان تتعود على التقل والتخانة في ايدك. طبعا الموبايل بيدعم شريحتين اتصال 5G، شبكات الاتصال قوية والواي فاي سريع والبلوتوث سريع. والموبايل بيدعم بصمة الإصبع مدمجة في الشاشة أسفل الشاشة، وبيدعم بصمة الوجه أو خاصية التعرف على الوجه. وكمان الموبايل بيدعم تقنية NFC للدفع الإلكتروني الذكي أو نقل الملفات عن قرب، وبيدعم خاصية الأوتو جي لنقل الملفات عن طريق فلاشة خارجية من خلال منفذ الشحن، وبيدعم سماعات الستيريو مع ميكروفون عزل الضوضاء والضجيج أثناء استخدام الهاتف سواء في المكالمات أو في مشاهدة الفيديوهات علشان تجربة الصوت تكون قوية ونقية. والموبايل بيدعم مستشعرات التسارع والتقارب عن طريق السوفت وير، والبوصلة والجيروسكوب عن طريق الهاردوير. ده غير ان الموبايل بيدعم محرر الصور والفيديو والمستندات، تقدر تعدل على الصور والفيديوهات بكل سهولة، وبيدعم تشغيل الصوت والفيديو بأكتر من صيغة. اما نظام التشغيل اندرويد 14 مع واجهة One UI 6.1 أحدث واجهة من سامسونج. دي المواصفات العادية اللي موجودة في الموبايل. نيجي بقى للمواصفات الرئيسية واللي من خلالها بتقرر هتشتري الموبايل وبتحكم على الأداء. والبداية مع البطارية واللي بتكون قوية بسعة 5000 ملي أمبير، وشاحن سريع بقوة 25 واط، ومنفذ الشحن تايب سي. البطارية يا صديقي العزيز قوية وهتدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات طوال اليوم، سواء كنت بتلعب على الموبايل أو بتستخدمه في الإنترنت أو في أي استخدام أنت عايزه. واللي هيخلي اداء البطاريه كويس برضه دقه تصنيع المعالج الموفره للطاقه ال5 نانومتر. كل ما قلت دقه تصنيع المعالج كل ما كان المعالج موفر في الطاقه بشكل كبير. نيجي بقى لمساحه تخزين الجالاكسي A35 5G. الموبايل باكتر من اصدار. الاصدار الاول رام 6 جيجا مع ذاكره تخزين 128 جيجا بايت، والاصدار الثاني رام 8 جيجا مع ذاكره تخزين 128 جيجا بايت، والاصدار الثالث والاخير رام 8 جيجا مع ذاكره تخزين 256 جيجا بايت. والموبايل بيدعم تركيب كارت ميموري، يتركب شريحه مع كارت الميموري، يتركب الشريحتين وتستغنى عن كارت الميموري. اما عن شاشه الموبايل بتكون قويه من نوع الاموليد على شكل الثقب بحجم 6.6 بوصه بجوده الفول اتش دي بلس بدقه 1080 بكسل في 2340 بكسل مع معدل تحديث 120 هرتز. هيفرق في سرعة الشاشة وسرعة الاستجابة خاصة في الألعاب التقيلة، وكثافة بكسلات 390 بكسل لكل بوصة، ومعدل سطوع 1000 شمعة. وطبعا الشاشة عليها طبقة حماية من نوع الكورنينج جوريلا جلاس فيكتوس بلس. وطبعا الشاشة بتدعم الوضع الليلي ووضع حماية العين. الشاشة بالأرقام وعمليا يا صديقي العزيز هتقدم أداء رائع وسريع وسلس في كل الاستخدامات، سواء في الإنترنت أو مشاهدة الفيديوهات أو الصور، أو حتى في الألعاب الخفيفة والألعاب التقيلة زي بابجي أو كول أوف ديوتي أو فري فاير. الشاشة بتقدم أداء سريع مفهوش أي مشاكل، لأنها من نوع الأموليد بجودة عالية مع معدل تحديث 120 هرتز. فكل ده بيخلي أداء الشاشة سريع مفهوش أي مشاكل، وألوانها متناسقة جدا. أما عن أداء الجالاكسي A35 5G، المعالج ظروفه قوي ولا ضعيف؟ خلينا كده نشوف. المعالج يا أصدقائي من تصنيع شركة سامسونج إكسينوس 1380 5G، ثمان النواة بدقة تصنيع 5 نانومتر. المعالج هيكون موفر في الطاقة. أما المعالج الرسومي مالي G68، المعالج يا أصدقائي هيقدم أداء جيد في كل الاستخدامات، سواء كنت بتستخدم الموبايل في الألعاب الخفيفة والألعاب التقيلة زي بابجي وكول أوف ديوتي أو فري فاير، وأثبت كفاءته في أكتر من موبايل من سامسونج الفترة الأخيرة. وكمان المعالج في الاستخدامات العادية زي الإنترنت أو مشاهدة الفيديوهات أو الصور بيقدم أداء سريع وسلس مفيهوش أي مشاكل، وبيدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K.
يجي بقى الكاميرات الموبايل، واولا الكاميرا الاماميه واللي بتكون بدقه 13 ميجا بكسل بفتحه عدسه 2.2 وبتدعم الاتش دي ار والبانوراما والتعرف على المشهد بالذكاء الاصطناعي وتصوير الفيديوهات بجوده الفول اتش دي بدقه 1080 بكسل بمعدل التقاء 30 اطار في الثانيه. الكاميرا الاماميه او كاميرا السيلفي هتقدم اداء جيد من حيث الجوده والالوان. اما الكاميرات الخلفيه في الموبايل بتكون ثلاثيه مع فلاش ليد. الكاميرا الاولى والاساسيه بدقه 50 ميجا بكسل بتدعم المثبت البصري OIS علشان الصورة ما تكونش مهزوزة أثناء التصوير بفتحة عدسة 1.8. أما الكاميرا التانية بدقة 8 ميجا بكسل للتصوير الواسع ألترا وايد بفتحة عدسة 2.2. والكاميرا التالتة والأخيرة بدقة 5 ميجا بكسل للتصوير الماكرو بتقرب الأشياء الصغيرة بفتحة عدسة 2.4. طبعا الكاميرات الخلفية بتدعم أوضاع ال HDR والبانوراما والتعرف على المشهد بالذكاء الاصطناعي والتركيز التلقائي والتصوير الليلي والتصوير البطيء والالتقاط المتتابع ووضع إشارة الكف. ومن أهم مميزاتها بتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K. الكاميرات الخلفية في الجالاكسي A35 5G من أهم مميزات الموبايل وهتقدم أداء رائع جدا من حيث الجودة والألوان. هتاخد صورة رايقة وواضحة ما فيهاش أي مشاكل وبتدعم المثبت البصري الإلكتروني تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K. لو أنت منشئ محتوى الموبايل هيناسبك بشكل كبير لأن جودة التصوير عالية الصراحة. ما ينفعش سامسونج تكون هي المصنعة لعدسات الكاميرات وموبايلاتها تقدم أداء أي كلام في التصوير. أما عن ألوان الجالاكسي A35 5G الموبايل بأربع ألوان بالكحلي مد على أسود والأزرق التلجي والليموني والبنفسجي زي ما هو واضح قدام حضراتكم. تعالوا بقى نعرف محتويات علبة الموبايل. بيكون موجود في العلبة الموبايل وكابل USB ودليل البدء السريع وشهادة الضمان ودبوس معدني لاستخراج شريحة الاتصال. مش بيكون موجود في العلبة لا راس الشاحن ولا جراب وده أصبح أمر عادي بالنسبة لسامسونج في كل الفئات السعرية. تعالوا بقى مع بعض نعرف العيوب والمميزات للجالاكسي A35 5G. قبل ما اتكلم في اي شيء لازم تعرف يا صديقي العزيز ان مفيش اي موبايل خالي من العيوب ولا موبايل كله مميزات. هبدأ اولا بالعيوب. من عيوب الموبايل لا يدعم مدخل سماعات الاذن وحواف الشاشة السفلية كبيرة نوعا ما. والعيب الثالث سرعة الشحن 25 واط بس وده أمر عادي على فكرة بالنسبة لسامسونج في كل الفئات السعرية. ومن عيوب الجالاكسي A35 5G العلبة مش بيكون موجود فيها لا راس الشاحن ولا جراب لحماية الموبايل. وآخر عيب في الموبايل رغم إن المعالج جيد ولكن كان من الأفضل تطوير المعالج مثلا من ميديا تك او كواليكوم علشان يكون اقوى في الالعاب. ولكن بشكل عام المعالج بيقدم اداء جيد مفهوش اي مشاكل واثبت كفاءته في اكتر من موبايل. دي العيوب. نيجي بقى للمميزات. من مميزات الجالاكسي A35 5G الموبايل مصنوع من الازاز ومقاوم للماء والغبار بشهادة IP67 بيفضل لمدة 30 دقيقة تحت المية على عمق 1 متر. والميزة التانية في الموبايل بيجي بسماعات السيريو مع ميكروفون عزل الضوضاء والضجيج أثناء استخدام الهاتف سواء في المكالمات أو في مشاهدة الفيديوهات يعني تجربة الصوت هتكون قوية ونقية. والميزة التالتة في الجالاكسي A35 5G الشاشة أموليد مع معدل تحديث 120 هرتز وبجودة عالية فبالتالي هتاخد أداء سريع في كل الاستخدامات وكمان ألوانها متناسقة جدا ما فيهاش أي مشاكل. والميزة الرابعة في الموبايل الكاميرات الخلفية بتقدم أداء رائع جدا وتفاصيلها رايقة الصراحة وبتدعم المثبت البصري الإلكتروني وتصوير الفيديوهات بجودة ال 4K يعني هتاخد صورة على الرايق. اما الميزة الخامسة في الجالاكسي A35 5G البطارية قوية بسعة 5000 ملي امبير هتدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات طوال اليوم. والميزة السادسة والاخيرة الموبايل بيجي باحدث نظام تشغيل اندرويد 14 مع واجهة One UI 6.1 وهتاخد تحديثات اندرويد لمدة 4 سنوات وتحديثات امان لمدة 5 سنوات. دي العيوب. نيجي بقى لاخر حاجة ودي اللي هنهي بيها الفيديو وهي سعر الجالاكسي A35 5G. هعرض لكم السعر بالدولار وفي بعض البلدان العربية ولو انتوا حابين تعرفوا السعر بأي عملة سيبولي تعليق وهرد عليكم فورا. هسيبكم مع السعر. Awesome, awesome, awesome screen, awesome camera, long-lasting battery life. Awesome screen, awesome camera, awesome is for everyone. Awesome screen, awesome, long battery life. Awesome screen, awesome camera. Awesome, awesome, awesome screen, awesome camera, long-lasting battery life. Awesome screen, awesome camera, awesome is for everyone. Awesome screen, awesome, long battery life. Awesome screen. ده سعر الموبايل بالدولار وفي بعض البلدان العربية. زي ما قلت لكم يا اصدقائي الاعزاء لو حابين تعرفوا السعر بأي عملة سيبولي تعليق وهرد عليكم فورا ان شاء الله. وحاجة مهمة جدا لازم تعرفوها السعر قد يختلف بالزيادة او النقصان على حسب الدولة او على حسب الاسواق. كل سوق وله ظروفه
وبس كده. يا رب الفيديو يكون عجب حضراتكم وقدرت افيدكم بشكل كبير. لو عجبكم الفيديو ما تبخلوش على اخوكم بالدعم، لايك للفيديو واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس لو بتشوفوني من على اليوتيوب. اما لو بتشوفوا الفيديو من على الفيسبوك، لايك للفيديو ومتابعه للصفحه. في النهايه ما تنسوش تصلوا على النبي. رمضان كريم. سلام.